بونسوار مي زيليف. دونك انا رجعت نكمل معكم الدروس. بالنسبه انا ما تعطلتش عليكم حيت حبست، يعني تقريبا دابا شي سيمانه ما خدمتش، ولكن كنت افونسيت معكم. خدمت يعني 4 ديال الدروس تقريبا ولا 3، حيت مازال دابا الاساتذه كانوا في الاول يلا كيديروا معكم تقويم تشخيصي وكيديروا الدعم. دابا نشوفوا الصفحه 21 22 23، يعني نشوفوا التكست ونشوفوا الاسئله ديالو، وغنقلبوا الصفحه وغنخرجوا الاسئله اللي اللور في الصفحه واللي الصفحه الاخرى، يعني عندنا 3 غادي نقراو النص ونشوفوا التخراج. دونك بالنسبه للتلاميذ نتوما ديال 7 انا كنخدم بالبروغرام ديال باركور ياك، وقلت لكم اللي كيخدم السابعه بلوغ دو فرونسي خليها ليا في ميساج، خليها لي في لي كومونتير باش نعرف بلي راه كاين تلاميذ ديال لوغ دو فرونسي ونبدا نخدم به حتى هو. وبالنسبه للدروس ديالكم حيت انا كنخدم بزاف لي نيفو باش ما تبقاوش تقلبوا عليهم وما تلقاوهمش، غديروا يعني انا رتبتهم في بلاي ليست، تدخل بلاي ليست تلقى داكشي كامل مرتب. دونك نبدا معكم دابا الدرس. دونك هنا كيف ما كتشوفوا عندنا سيكونس 3، كنا درنا سيكونس 2، دابا نديرو لا سيكونس 3. rédiger le début d'un compte، يعني غادي نصايبوا البدايه ديال كونت. كونت يعني واحد الغيسين قصه ايماجينير خياليه، خياليه يعني ايماجينير نون ريال، كنعاودوا فيها احداث وشخصيه ومكان كلشي خيالي، بحال داكشي اللي كنتو كتشوفوه في الرسوم، يعني شي حاجات خياليين. كتذكير التكست اللي قريناه من قبل، قرينا التكست ديال مقيدش وشفنا لو كونت كامله لا ستركتور ديالها، كيفاش البدايه وعطاوها لينا كامله، عطاونا البدايه وعطاونا لاكسيون وعطاونا لا فان النهايه، قريتها وشرحتها لكم. دابا ملي دخلنا لهاد لا سيكونس 3 شنو يديروا؟ عبدوا يعلموكم غير البدايه بوحدها، غادي يبقاو يعطيوكم لي تكست صغير ديال لو ديبي، هي البدايه حتى تتعلموا كيفاش كتصايب البدايه، مناش كتكتب البدايه، كيفاش نضبطوا الامور ديال البدايه. يعني وعيجي امتحان الاول في القسم غادي يعطيكم استاذ كانشاء يقول لك صايب لي لو ديبي ديال الكونت، هنا غنعلمها لكم انا تكتبوا البدايه حرف بحرف. دابا مقيدش كنا شفنا التكست كامل، دابا هذا اللي غنقراوه غير البدايه، يعني نعرفوا مكونات، نخرجوا المكونات البدايه اللي باش من خلالهم نبداو نكتبوا حتى حنا البدايه. اذا دابا نشوفوا النص ديالنا، شنو الاسئله اللي ممكن يطرح الاستاذ. دونك شوفوا لو تيتر اللي اثرت عليه، يعني ليكتور ايدونتيفي لي كاركتيرستيك دو ديبي دان كونت، يعني غنجبدوا لي كاركتيرستيك الصفات المميزات ديال لو ديبي دان كونت، يعني باش كتميز ليا لو كونت. يعني نشوف انا بغيت نصايب البدايه اشنو هما المعلومات اللي غنحتاج، هادشي اللي كاين. دونك مثلا قبل الاستاذ ما يبدا يقرا لكم التكست ويبدا يشرح يسولكم يعني اسئله شنو كيبان لكم مثلا كي لو تيتر دو تكست، هو هذا اللي درت له اطار لو بتي بوسي، يعني بوسي هو الابهام، ابهام لو بوتي يعني الصغير. هنا مثلا يقدر يسولكم سؤال اخر عنده علاقه بالباراتكست، يعني هذاك الشيء اللي محيط بالنص قبل ما يقرا النص. مثلا كو ريبريزونت ليلوستراسيون، ايلوستراسيون هي اللي درت على اطار، هي ليماج التصويره شنو فيها، اش كيبان لكم؟ كيبان لنا واحد الدري صغير لو بتي بوسي، وكيبان لنا لوغر هو الغول. اذا هذا هو التكست ديالنا كامل، ما ديوش على الكتابه وداك الشرح اللي خديتو على الخصيه قصه شارحه فيه. مثلا دابا يسولكم سؤال اخر ومازال ما قريتوش التكست، يقول لكم كيلوني لا سورس، شنو هي لا سورس؟ لا سورس هو المصدر، مصدر النص، هو هذا اللي درت له اطار بالحمر. مصدر النص ديما كيكون هو لتحت، يعني منين ماخوذه ليا هاد القصه هادي دابخي شارل. دونك هنايا داكشي اللي كتلقاو مكتوب هذاك الشيء كامل واخا ما تعرفوش راه هذيك هي لا سورس، واخا ما تعرفش شنو كتعني تشدها وتحطها وتجبدها، يعني منين ماخوذه باش لو بتي بوسي. اول حاجه دابخي شارل كدا، هذاك شنو هذاك لوتور الكاتب، والمني ماخوذه من القصه سميتها لو بتي بوسي. دونك دابا نقرا لكم التكست. لو بتي بوسي، بوسي يعني داك الصباع الصغير. il était une fois، يعني كان يا ما كان un bûcheron حطاب et une bûcheronne حطابه qui avait 7 enfants، عندهم 7 ديال الولاد، tous garçons كلهم دراري. l'aîné n'avait، الكبير n'avait que 10 ans، الكبير فيهم عنده غير 10 ans 10 سنين. et le plus jeune n'en avait que 7، يعني الجون عنده غير 7 سنين. ils étaient fort pauvres، هما فقراء كاملين. et leurs 7 enfants les incommodaient
بوكو يعني مطلوبين بزاف، خصو يوكلهم، يعني هما ما عندهمش هاد الحطاب والحطابة، ما عندهمش فلوس. باسكو aucun de ne pouvait encore gagner sa vie، حتى واحد فيهم ما يقدر يخدم راسو، باقيين صغار. ce qui les chagrinait، يعني هادشي اللي محطمهم هاد الوالدين ديالهم. encore c'est que le plus jeune était fort délicat et ne disait mot، وان هذاك لو جون يعني راه كتشوفو صغير هكا، نو ديزيمون يعني ما كيقول حتى كلمه. il était fort petit يعني بوتي بزاف صغير. et quand il vint au monde يعني ملي تولد، vint au monde يعني جا العالم، يعني ملي خرج تولد، il n'était guère plus grand que le pouce، يعني قدو قد هذاك لو بوس، ها قد الصبيع الصغير. ce qui fait que l'on l'appela le petit poussé، داكشي علاش حنا كنعيطولو لابيلا le petit poussé. ce pauvre enfant était le souffre-douleur de la maison، يعني هو تيزربوا عليه، هو اللي يديروا له كل ساخر هذه، يعني بحال الضحيه ديال الدار. et on lui donnait toujours le tort، يعني ديما معذبينو. cependant il était le plus fin et le plus avisé de tous ses frères، يعني كيبغيو يبينوا لينا هنا انه هو المحقور في خوتو كاملين. et s'il parlait peu il écoutait beaucoup، يعني parlait peu كيهضر شويه كيسمع بزاف. il vint une année très fâcheuse، يعني جات واحد السنه صعيبه بزاف عليهم. et la famine fut si grande، يعني وجاهم يعني الفامين مجاعه، que ces pauvres gens résolurent de se défaire de leurs enfants، وشنو ما لقاو حتى شي حل كيفاش يوكلوا ولادهم، قالوا انهم يتخلصوا منهم. un soir، شوفوا هنا الدوزيام باراغراف. un soir que ces enfants étaient couchés، واحد المساء يعني ولادو ناعسين، et que le bûcheron était auprès de feu، هو كان في هذا لو فو العافيه avec كانت مع مرتو، يعني هو بصا فام. le cœur serré de douleur، ويعني سيغي يعني الالام، قلبه مزير عليه. شنو قال هنايا؟ عندنا نشوفوا دغني باراغراف كيهضر مع مرتو لا بيشرون حطابه. tu vois bien que nous ne pouvons plus nourrir nos enfants، قال لها شتي حنا ما قادرينش نوغي يعني نوكلوا ولادنا. je ne saurais les voir mourir، ما نقدرش نشوفهم يموتوا devant mes yeux، et je suis résolu de les mener perdre، وفكرت ولقيت الحل هو de les mener perdre يعني نتلفهم demain à la forêt، يعني باش كيمشيو معاهما ويحطبوا داكشي، قال راه نمشي نتلفهم في الغابه. ce qui sera facile، هادشي يكون ساهل، كار يعني انه تكون هذه بالنسبه له ساهله يتلفهم. علاش؟ قال لها كار طوندي كيل ساميزو انهم يكونوا كيلعبوا فاكوتي نو نافون كانو زونفوير، يعني هما ما يكونوا ملهيين هكا وكيلعبوا، حنا اونفوير يعني نهربوا، سون كيل نو فوا بلا ما يحتاجوا يشوفونا، يعني نهربوا عليهم. او سيكريا لا بيشرون pourrais-tu bien toi-même mener perdre tes enfants، يعني غوتات شنو قالت له تو بوغي، يعني قالت له واش تقدر بيان مي مونيت، قالت له تقدر تلف بيردر تي زونفون، تقدر تلف ولادك، يعني صدمها بهذا القرار اللي خدا. دونك انا نشوفوا لكم على ها هي الاخر، هذه اللي درت لها اطار يعني باش تبقاو مركزين معايا. son mari avait beau lui représenter leur grande pauvreté، بقى كيقدم لها الاعذار وكيقدم لها البوفرتي يعني الفقر ديالهم. il ne pouvait consentir، il était pauvre mais il était leur mère، ولكن هي بالنسبه هي فقيره ولكن il était راه هي الام ديالهم. لو بتي بوسي، ودابا المشكل هو لو بتي بوسي كان كيتصنت ليهم، كان كيتصنت عليهم، يعني هما كصحابهم راه ولادهم مشاو ينعسوا، ولكن هو تسلت وهكا وخرج مشى كيتصنت عليهم. لو بتي بوسي entendait tout ce qu'il dire، سمع كلشي داكشي اللي قالوه. il s'était levé doucement يعني فاق شويه، et s'était glissé يعني بقى غادي كيتسلل هكا sous l'escabelle de son père pour les écouter sans être vu، يعني سمعهم يعني هما ما شافوش، هو كان كيسمع داكشي كامل اللي قالوه. دونك هنايا سالات ليستوار، هادشي كامل عندنا غير لو ديبي، عاد عندنا لاكسيون انهم غيمشيو الغابه وغيوقعوا احداث، هذيك مازال ما عندناش دابا، من بعد نشوفوها. دونك هنا كيعطيونا غير لو ديبي اي البدايه،
دابا خصنا نخرجوا المعلومات ديال البدايه باش ملي نبغيو نكتبوا حنا كونط نكونوا عارفين شنو هما، شنو هي لا كونستركسيون ديالها، شنو هما لي زيليمون اللي نقدروا نخرجوهم. دابا كاسئله يطرح عليكم الاستاذ قبل ما يبداو الاسئله ديال الكتاب، يعني يشوف شنو فهمتوا. مثلا يقول لكم او سو باس لاكسيون، هاد الاحداث او اين، فين وقع هاد الهضره هذه كل اللي قلناها دابا، فين وقعت؟ يعني او هي اين، كيسول على او اين. وعاد عندنا كون لو طون، دابا حنا كنسولو على لو ليو. ا لا ميزون دو بيشرون، هادشي وقع في الدار ديال الحطاب بيشرون، حيت قالك في الليل كانوا جالسين حدا الحافيه ولا هادو مشاو ينعسوا. اذا هاد الاحداث فين دايره فين؟ ا لا ميزون دو بيشرون. السؤال الثاني اللي غيسولكم ا كيل طون سو باس لي زيفينمون، كيل طون يعني كون، فوقاش هاد الاحداث وقعت لينا، يعني من خلال التكست لو سوار، حيت قالك هما مشاو ينعسوا، اذا هادشي راه وقع في الليل، كانوا كيتذاكروا كيهضروا في الليل. دابا نشوفوا طابلو نخرجوا الاسئله. جو كومبليت لو طابلو سويفون ا بارتير دو تكست، قالك خرج ليا لو نون دو بيرسوناج برينسيبال، اول وحده. دونك لو نون دو بيرسوناج برينسيبال يعني شكون سميت الشخصيه الرئيسيه اللي داير عليها الاحداث، يعني اكيد راه هو داك لو تيتر. عندنا لو تيتر شنو فيه؟ لو بتي بوسي، اذا هذا هو الشخصيه الرئيسيه بما انه داروه لينا كعنوان. يعني راه الكماله راه هو يدير واحد الاحداث. دابا حيت عندكم على البدايه ماشي الحطابه تقولوا واش الشخصيه، راه لو بتي بوسي، حيت ملي يمشيو للغابه ويتلفهم ولو بتي بوسي يدير شي حاجات. بلا ما نحرق لكم، واخا ما عندكمش كماله هنا ولكن نقدر نعطيكم الكماله يعني مره اخرى. دونك يعني من بين باش انني نتعلم لو دابي خص يكون عندي شخصيه رئيسيه ديالي ويكون عندي مكان. زيد نشوفوا السؤال الثاني. لا فورمول كي انترودوي لو كونت، لا فورمول يعني العباره كي انترودوي اللي بدينا بها الانتروداكسيون، جاي من المقدمه. شنو هي العباره اللي كنبداو بها؟ انا رجعت لكم لو تكست باش نشوفوا نيشان العباره من التكست، يعني باش نقولها وتعرف نيجت هي هذه. الا تيت اون فوا، هذه هي العباره اللي انا كنبدا بها لو كونت ديالي. كان يا ما كان، كان يا ما كان. ما يمكنش انا غادي شنو كان ما كان يا ما كان، غادي انديكاتور دو طون يعني مؤشر الزمن. وباش ملي تبغيو تصايبوا كونط مؤشر الزمن اللي هو الى تيت اون فوا خصو يكون زمن ماشي حقيقي. ماشي نقول السيمانه اللي فاتت، لا سيمين ديرنيير، العام اللي فات، مشيت لواحد. خاص الزمن يكون اصلا ما معروفش، يعني شي حاجه اللي كلشي يكون غادي في الخيال. مكنش نقول السيمانه اللي فاتت خرج لي الغول، راح نقول الى تيت اون فوا كان يا ما كان، يعني فوقاش الله اعلم شحال هذه وصافي. دونك ندوزو دابا للثالث. لي زانديكاتور طومبوريل امبلويي. زومبلويي دابا نجبدو شنو هما المؤشرات الزمن الاخرين اللي مستعملين في النص من غير الى تيت اون فوا. دونك هما هادو اللي درت لهم اطار. عندنا ان سوار يعني هنايا عندنا مؤشر الزمن، وعندنا دومان. دونك هادو هما اللي كاينين ان سوار او دومان. نشوفوا لا دار. هنا لي طون، لي طون دي فيرب كونجوغي، يعني في هاد النص هذا الافعال فاش مصرفين. حنا ككونت عندنا لو ديبي الافعال كيكونوا مصرفين في لامبارفي، كيكون عندنا في لامبارفي. وملي كندخلوا لاكسيون كيولي عندنا الافعال مصرفين فاش؟ كيوليو مصرفين في الباسي سامبل الاحداث. يعني ندير لكم من بعد نشرح لكم الدرس ديال لامبارفي والباسي سامبل فوقاش كنستعملوهم. لامبارفي حيت انا في البدايه الله كنقول il était لو ليو il habitait، كنوصف كندير لا ديسكريبسيون. دونك ندوزو دابا للسؤال الثاني. جيتابلي لي بروميير كاركتيرستيك، قال لك نجبد شنو هما المميزات ديال لو ديبي. يعني انايا شنو استفدت من هاد لو ديبي، شنو المكونات ديالها، يعني كبغيت نخدمها انايا نكتبها شنو غنلقى فيها؟ اولا شنو عندنا؟ اون فورمول دو ديبي دو كونت. عندنا فورمول دو ديبي. اول حاجه كاينه عندي في لو كونت هي فورمول دو ديبي. ما يمكنش مثلا بحال دابا جداتك كتجي تعاود لك شي حجايه، غتبدا باش كان يا ما كان، يعني اول حاجه البدايه. زائد ماشي غتقول لك كان ما كان وتبدا تعاود لك في القتيله، غتقول لك واحد الراجل ساكن في واحد الفيلاج، يعني خصها تعطيك البيرسوناج، خصها تعطيك المكان. كان داك الراجل لاباس عليه وما عندوش، ولا غني ولا عنده بنت، ولا هو لابس كذا وش خايب زوين طويل، يعني كتعطيك دي زانفورماسيون، كتعطيك معلومات على داك الشخصيه. يعني قبل ما نبداو حنا ندخلوا لاكسيون احداث وفيها هذا هرب وطلع ودار وداكشي الخيال، في البدايه كتقديم خص يكون عندي المكان، يكون عندي الزمن، نبدا بالزمن هو الاول، المكان، الشخصيه، نعطي معلومه على الشخصيه، وعاد ندير واحد الحدث غير متوقع. يعني هذه اللي عندنا الاخر ايفينمون اناتوندو غير متوقع اللي من خلاله غنطلق ويبداو عندي الاحداث.
دونك دابا ندوزو لا كيسيون 3. جو شيرش لو سونس دي مون سويفون. هنا عاطينكم كلمات غنقلبو جو شيرش نقلب على لو سونس يعني المعاني ديال هاد الكلمات هادو. شاغريني يعني حزين يعني روندر تريست. هنا عندنا بوس كيف ما قلنا حيت هو اصلا ملقب لو بتي بوسي بوس يعني الصبع الصغير. سوفر دولور يعني سوفر دولور هو اللي كيعملوه خايب. افيزي كونسونتير. دونك عطيتكم هنايا لي سينونيم ديالهم. لا كيسيون 4. جو ريليف دون لو تكست نستخرج من التكست ومن البارا تكست يعني من المعلومات المحيطه ديال التكست لي زانديس يعني شي حاجه كدل كي جيستيفي كو سو بيرسوناج ان هاد لو بتي بوسي هاد الشخصيه هادي اي برينسيبال رئيسيه يعني باش عرفتوا هو الشخصيه اللي داير على الهضره. دونك حيت عندي لو تيتر فيه لو بتي بوسي. عندي ليماج تصويره فيها هو مصور. لا سورس عندي مكتوبه لو بتي بوسي. وعندي في التكست لي زانفورماسيون سور لو بيرسوناج وفي النص عندي معلومات عليه يعني المعلومات الوصف اللي كانوا كيوصفوا لينا اذا كيهضروا عليه. دونك هادو هما المعلومات اللي كيبينوا بلا راه هو شخصيه رئيسيه. كملوا لا كيسيون 5. جو ديغاج قالك استخرج توت لي زانفورماسيون كاع المعلومات على الشخصيه الرئيسيه يعني كاع المعلومات اللي هضروا بها في التكست. دونك هنا كيف ما كتشوفوا هادو هما المعلومات. جون يعني هو جون شاب. ديليكا يعني فيبل هكا ضعيف. فور بوتي صغير. il n'était guère plus gros que le pouce. le deuxième mot يعني ما كيقول حتى شي كلمه. le plus fin le plus avisé. il parlait peu. دونك ضروري اي شخصيه رئيسيه ضروري خصني نعطي ليها معلومات. ندوزو لوطخ كيسيون. لي زوتر بيرسوناج قالك نستخرج لي زوتر بيرسوناج شخصيات الاخرين اللي كاينين دو ديبي دو كونت اللي كاينين في البدايه ديال الكونت اي لوغ امبورطونس دون ليستوار. دونك الشخصيات اللي كاين لو بيشرون امبورطونس يعني هو لو بير هو اللي غادي تلفو. لا بيشرون هي الام ديالو وعنده خوت اخرين اللي بقاو. هادو هما لي زوتر بيرسوناج اللي عندنا. ليفينمون كي فا ديكلونشي لو ديبار دي بيرسوناج. السؤال اللي تحت منه قالك شنو هو الحدث اللي ديكلونشي يعني يدير لنا هاد لي زاكسيون هادو. ديكلونشي يعني يدير لنا الديبار هو لا ميزير يعني الفقر. الميزيريه هي اللي غتخليه لا ميزير هي اللي غتخلي لو بيشون يسمح في ولدو. السؤال الاخر اللي بقى راه قالك شنو هما لي طون فيرب اللي كاينين. كاين عندنا لامبارفي وكاين باسي سامبل وكنشوفوا شكون اللي دومينو يعني شكون نحسب فيرب شوف شكون اللي كثر. هي البدايه معروفه باش كتكون معروفه بلامبارفي. دونك هذه جو روتيا اللي عندكم بيرسوناج برينسيبال ايتترا. دونك نشوفوا دابا هاد التكست هذا عطينا واحد باراغراف ونخرجوا فيه الطابلو. دونك هنا il y avait une fois. شفتوا هذه لا فورمي ديال البدايه اما كنقولوا il était une fois كان يا مكان ولا il y avait une fois عندنا بزاف. un pauvre bichon حتى فقير. veuf يعني مثال المراه. qui avait autant d'enfants عنده بزاف ديال لي زونفون. qu'il y a de pertuis dans un crible. Cela lui faisait bien de la peine de voir ces pauvres enfants qui mouraient de faim. يعني تا هو كيتألم كيشوفوا هادو كيموتوا بالجوع. un matin واحد الصباح il prit sa cognée et s'en alla dans la forêt. مشى la forêt résolu de ne revenir que s'il avait trouvé. قال ما يرجع حتى يلقى de quoi faire manger حتى شنو يوكل les pauvres enfants ولادو. اذا نعمروا الطابلو. دونك انا فهاد لو تكست غير زربت حيت صافي الفيديو طوال بزاف يعني هذا كا اكزامبل. لو بيرسوناج برينسيبال لو بيشرون. لي انديكاتور دو طون اوتيليزي هنايا عندنا il y avait une fois وعندنا ان ماتان جوج ديال مؤشرات الزمن عندنا. لي فيرب عندنا لامبارفي و باسي سامبل. لي زانفورماسيون معلومات على البيرسوناج قالوا انه بوفر فقير. فوف يعني ما عندوش المراه وعنده الولاد بزاف اوطون دونفون. لا كوز دو ديبار يعني السبب اللي يخليه يخرج هو لا فان الجوع.